اولا السلام عليكم ورحمة الله. لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. نبداو كلامنا ونحليوه بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. في هذه الاثناء انا اللي كنصور لكم la vidéo، غتكونوا يمكن كتفرجوا في الماتش، ولكن ان شاء الله ما غاديش نحطو حتى يتسالى الماتش باش تشوفوه. هذه اولا. ثانيا اش غادي نقول لكم، زعما هذا الاسبوع شفتوا الفقصه والعذاب والقهره والحزن اللي دازوا عليا، ودابا في عيني وحق الله العظيم الى عيني عامرين بالدموع، ولكن دموع الفرح. عرفتي البارح بعدا عيط لي واحد السيد في الليل، بكيت بالفرحه. كتحس بالحب ديال المتابعين ديالك كانهم عائلتك. واليوم عيطات لي واحد السيدة حتى هي فرحت بزاف، متابعه ديالي، قالت لي انا متابعه ديالك ملي كنتي في الدار الاولى. فهاد الدموع اللي في عيني وحق الله العلي العظيم الى دموع الفرح، كتفرحوني وكتحنوا فيا. وخصوصا اليوم ديت عويشه ديال ال vaccin، راه اللي عندهم وليدات غادي يفهموا بحال اللي اول مرة ملي كتدي ولدك ولا بنتك يدير داك التطعيم. هكاك وقع لي اليوم مع عويشه، فرحت والله الا لا فرحت وحق الله العظيم الا فرحت بزاف. كانت الفرحة باينة في les vidéos ديالي وفي الهضرة ديالي وفي دوك les shorts اللي حطيت. ما نسيتش مومو واوريو، ما عمرني ما غنساهم. واحد السيدة بعدا كنوجد انا بعدا ما عمرني بلوكيت شي واحد، ولكن هذيك السيدة بلوكيتها هاد الصباح. ما عمرني من نهار حليت هاد القناة ما عمرني بلوكيت شي واحد، ما كنديرش bloquer وما كنعرفش. مشيت كنقلب حتى لقيت masquer de la chaîne وانا نماسكيها، ماسكيتها عليكم وعليا ومن الطاقة السلبية. دعات فيا وقالت لي الله ياخذ فيك الحق، كديري التجارة بهاد القطط. شوفي اختي، الا كنتي كتفرجي فيا مشي compte واحد اخر، اما من داك ال compte راه ما غتشوفينيش. اجي نعطيك المسؤولية والحب ديال 12 قط. انا مازال كنعتبرهم 12 قط واخا ولاو عندي غير 10. وشوفي الحياة معاهم، شوفي كي غديري توكليهم، كي ديري تشربيهم، كي ديري تسيقي لهم كل نهار، كي ديري تعطيهم الماكلة اللي كتعجبهم، كي ديري تعطيهم الحنان، كي ديري تشوفيهم ملي كيكونوا فرحانين وناشطين، وملي كيكونوا كئيبين كتقولي مال وليداتي وكتنعسيهم حداك في الفراش. واذا كانت هذه تجارة فراه نعمه التجارة مع الله سبحانه وتعالى. هذه اولا اللي كنتي نحيدك انت من الطريق عاد نمشيو للناس الزوينين. كما قلت لكم فرحت بزاف اني نعطي وخفت عليها وجبت عويشه مع قالوا لي في التعاليق تقدر تجيها السخانه، وبقيت جالسة حداها بحال الحمق. هذا لا يعني انني نسيت. وجلس جلس، ها انتم عرفتي شكون اللي كيدير البساله؟ بادر، والله العظيم الا بادر. ها هو دابا مشى يتخبع، يمكن راه هرس داك الشوفاج كاع. استغفر الله العظيم. ما نسيتش مومو وما نسيتش اوريو، كنبكي عليهم في قلبي، ولكن الدموع ديال اليوم كانوا دموع الفرح. فرحت بكم، لبيتوا لي النداء، واخا زعما مازال ما كملتش العدد كامل ديال التلقيح، ولكن راه نتوما لا حول لكم ولا قوة. وحتى انا حيتاش اولا ما كنتش عواله على داك الثمن. الناس قالوا لي في التعاليق 100 درهم، والله ما كاينه 100 درهم. انا اش قال له هذاك بوجهي مكشوف قدام 17000 متابع. انا درت التلقيح عند الدكتور امين اللي كاين في مولاي مليانة في شارع النصر، الناس مكناس غيعرفوه. عنده جوج ديال les vaccins، واحد كيدير 250 درهم وواحد كيدير 200 درهم. وقال لي من الاحسن انني ندير ديال 250 درهم وانا ما غنعش في قطوطي 50 درهم. التلقيح درتو ب 250 درهم وعندي ال rappel نهار 29 شهر 1. وغدا ان شاء الله غادي نديو حليوه، غنديو la reine، غنديو حليوه ان شاء الله. ونهار الاربعاء غادي ولا الخميس على حسب هو شنو غادي يعطيني غادي ندي كحيله. كما قلت لكم راني فرحانة بزاف، فرحانة، عندي واحد الفرحة في قلبي كبيرة بكم وبسببكم وبالفضل ديال الله سبحانه وتعالى اللي سخركم. فرحتكم ولبيتوا لي النداء ديالي، حيت كنت خايفة على قطوطي بزاف وما عنديش امكانيات، وانتم عارفيني ما عنديش امكانيات وما بخلتوش عليا. الله يرحم لكم الوالدين، الله يخليكم ليا، الله يخلي لكم وليداتكم، الله يخلي لكم والديكم واللي ماتوا الله يرحمهم. بصح عندي في عيني دموع الفرح وما بغاوش يهبطوا حيتاش ديال الفرحة، وحتى وليداتي ناشطين ما شافوني فرحت وحتى هما ناضوا كينقزوا كيلعبوا، والله ما كانوا كيلعبوا حق الله العظيم، كان كل واحد فيهم شاد ركينه. زعما كنشكركم من القلب، وزعما ما عمركم بخلتوا عليا وما عمركم خليتوني، وديما ديما معايا، وانا حتى انا كنحسبكم عائلتي وكنحسبكم مني. الله يخليكم ليا يا ربي، وكنتمنى نتلاقى مع اي واحد فيكم ومع اي وحده فيكم. وشكرا بزاف بزاف والله العظيم الا شكرا من القلب. نعيا زعما نشكركم ما غاديش نوفيكم الحق ديالكم نهائيا. وهما حتى وليداتي كيشكروكم وهما فرحانين كما كتشوفوهم، ما بقاوش طالع لهم الدم. وجيت للدار وسيقت وجمعت، ومساكن تما ولاو كيشموا في الريحة تيدو جافيل وسانيكروا وعجبهم الحال، حيتاش ملي كنت مكتئبه حتى هما كانوا مكتئبين بزاف بزاف. صافي بغيت نشرح لكم زعما les détails اللي وقعوا في ال vaccin وداكشي. كما قلت لكم عندها ال rappel نهار 29، وغندي حليوه غدا، وكحيله غنديها ان شاء الله الاربعاء ولا الخميس على حسب شنو غادي يقول لي الطبيب. وكما قلت لكم الثمن هو هذا، راه ما كاينه لا 100 درهم لا 150 درهم، راه 250 درهم. عطاني le choix، كاين ديال 250 وكاين ديال 200، وفي بلايص اخرين راه ب 300 درهم، راه ماشي حتى 250، راه داير زعما ثمن زعما في معقول، وراه طبيب قديم وطبيب compétent، راه معروف وغني على التعريف. ايوا وهادشي هذا اللي كان، وشكرا لكم. وصافي ما كنبغيش نطول عليكم في الفيديو بزاف. جلس بادر، عرفتي بادر ولا باسل بزاف، ولا باسل بزاف. وان شاء الله غدا ضروري ضروري غنطمنكم على حليوه. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي دخلي ولدون، راه جربت ندخلو مرارا وتكرارا. وتخيلوا دابا هاد البلاصة فين سكنت راه بعيدة على ديك الدار اللي كنسكن فيها في الاول منين يلا عرفت ولدون، وكيتبعني حتى لهنا، كيتبعني حتى لباب الدار، ولا عاوتاني ساكن هنا، ما بقاش ساكن تما، صافي هجر ديك البلاصة زعما غير شافني انا صافي ولا ساكن هنايا. هو ما كيبغيش يدخل، وخفت لا نعقمو وما غاديش يبغي يدخل وغيبقى يحيح على الزنقة. زعما انا راه كنرعاه بحالو بحال قطيطاتي، وكنمشي عنده يوميا بداكشي اللي عطا الله، كاين القليل كاين الكثير، المهم ما كنخليهش وما عمرني ما غادي نخليه. ايوا وصافي وحظ موفق للمنتخب المغربي. انا راه سمعت دابا دايرين 3-0، ولكن يمكن مازال ما تسالاش الماتش. قلت غادي نسجل لكم الفيديو حيتاش انا ما عنديش مع كره بزاف، انا زعما انا مغربية وزعما وتحت المملكة المغربية وكنبغي المغاربة يربحوا، ولكن زعما ما كان قليل فين كنتفرج في الكره. ايوا صافي ان شاء الله حتى الفيديو مقبل ان شاء الله. تهلاو في راسكم.